سلام والله عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وش راكم يا حبايب قلبي؟ بزاف بزاف توحشتكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة يا رب. قبل ما نبداو الحكاية تاعنا ما تنساوش تصلوا على النبي وديروا j'aime و abonner و partage و commentaire. قال لي حتى تولدي وساهل بالك ما يعيشش ويموت. وليت نبكي. مونيا قرات شبعت لي، قالت لي هذا ماشي انسان، حرام عليه يفول عليه ياك وليدو. قلت لها كون يموت صح نلحقه. قالت لي بلعي بلعي. قال يموت يزيد ولبس بيه. قلت لها ما نزيدش نحلو، لا ما جابوش نشرعو وخلاص. قالت لي شات شرعي علاه livret de famille حاجة كبيرة، بالخف تخرجيه ياك ماما هدرت مع انيس عليه وقال لها ساهل ولا ما جابوش نخرج واحد جديد. المشكل ماشي في livret، المشكل تاوعنا رانا عايلة وعرش. كون انيس يخرج واحد جديد وعلي ما يجيش كي تولدي يقولوا نكر وليدو وما بغاش يحطوا على اسمه، يعني ما استعرفش بيه حتى خرجوا livret جديد باه حطوه سيف. وياك سمعت ذي الهدرة زادت على ما بيا. قالت لي راكي عارفة الهدرة تبقى تتبع وليدك، كون صح ما يجيش عليه، وحتى ولو توصلوا للطلاق وتربحيه بصح الهدرة تاع الناس سم. تالية منال تنشر الخبر راهم يستناو فيها شحال وهما يسقسوا شحال عندك شهر ويحسبوا، ولا تتسكت فيا. الناس تفرح وتستنى في زيادتها وانا نخمم في الف حاجة ما بقاش تبان، اما يجي ويسكتهم ولا يمكر فيا والهدرة تتبعني انا ووليدي. كان نهار الخميس رحت الحمام مع مونيا وماما داتني parce que رحت للطبيبة. قالت لي زيادتك الاولى ال bébé راهو متربع ومستحيل تولدي طبيعي وكبير في الميزان، ولقات la tension طالعة ما تقلق. رحت درت تحميم مع مونيا اللي حكمتني سلختني، المزية كانت معايا. حسيت روحي ثقيلة والمشية جاتني واعرة شحال واعرة. اخر ليلة عيطت لجدتي وطلبت منها السماح، قالت لي مسامحة يا بنتي منا وانا ندعي لك ما تخافيش بالخف تجوز. زدت طلبت السماح من بابا وماما خياتي تحسب راني نودع، ماما غير تحنن عليا. ديك الليلة بيتها معايا، بابا يقول لي ما تخافيش parce que وليت نبكي. مونيا قالت لي اسكتي بهدلتينا، انا jamais سمع بيا بلي راح نولد حتى نكمل ونعيط لهم. درتي تبهديل خص غير البراح اللي ما برحتيش وطلبتي سماح من ال quartier كامل. ايا قالت لها خليها واعر عليها، انتي كنتي مع راجلك وهي وين راهو الراجل. زادت فكرتني فيه ومونيا قالت لها ايا لا بغيتي زعما سكتينا. الصباح نضت صليت ودعيت ربي، مونيا وآية وجدوا لي كلش ورحت للسبيطار. انيس وبابا داوني. انيس قال لي ادعي لي معاك. جاتني البكية كي قالها اللي راجل طول وعرض خلاص بقاله امل انسان يدعي له. قلت له اكيد ما ننساكش، وقال لي ما تخافيش رانا كامل معاك. كنت متمنية نولد طبيعي، بصح كي رحت ودخلت للسبيطار وشفت نساء متعيطين خفت ووليت نبكي. مونيا دخلت معايا وما خلتنيش كامل هي وماما. قلت لهم ما نولدش هنا ادوني لل privé. خرجت برا ووليت نترعد. بابا قالهم انا نخلص. غضت وداني انيس لل privé. بالخف فوتوني وتلاقيت بوحدة طبيبة شحال حنينة، وهنا طلبوا livret de famille. انيس عيط عليه وقال له جيبو والله نهبط لعرشكم ندير تبهديل. قال له اهبط شارك تستنى. ماما قالت له عيط لمحمود، قالها يما علاه خليتيني نطيح بروحي يرنك به ب livret تاعو ساهله وانتي تصعبي فيها. قالت له يا وليدي مانيش باغية نسمع الهدرة راني كبيرة. قالها الجهل كون جاب نادم انا نقتله. قالت له صح وليدي. عيط لمحمود قال له copie دوكا نشوف وعاود له. قال له راهو جاي ما ديرش عليه ياك تعرفوا كي داير. دخلتني طبيبه كانت 3 مع الاجراءات ولات 6. كنت زيدت وجبت وليدي كي سمعت صوته بكى وليت نبكي. ورتولي الفرملية شحال بغيتو وعشقتو، منتفخ ومشنف وماشي شباب وعينيه مغمضين ملبص. وهنا نسيت كل شي، التعب تاع 9 شهور كامل راح الحمد لله ما حسيت بوالو. حتى خرجوني لقيت ماما ومونيا يستناو فيا. ماما تبوس فيا وفرحانة، ومونيا قالت لي الحمد لله على سلامتك جبتي 7 الله يبارك. ومن الضغط اللي كنت فيه أول حاجة سقسيت عليها على علي إذا جا وجاب livret de famille. قالت لي ما تخافيش، جا وداوس مع انيس على الاسم ودار حاله كي بابا سلكهم. قلت لها سماه؟ قالت لي سماه اكرم. قلت لها تروحي دوكا تزيدي حمزة نوري له نحي اسم بابا. ماما قالت لي معليش عيطي له حمزة. قلت لها ما نعيطش، تحطوه حمزة يرنك بيه ب les vrais تاعو، كون غير ما جاش. علاه يا ماما؟ ياك ما كانش على بالو بيا 9 شهور ما كلفش روحو يسقسي ولا يبعث لي دراهم الطبيبة. كون نتوما ما كانش نطلب باه نجوز عند الطبيبة وندير التعيارات ولا نشري حوايج ال bébé، علاه يدخل روحو في الاسم؟ قالت لي مانيش نهدر معاه. شفتو دورت وجهي عليه. ازها يا بنتي اسمو ذاك هو، حنا غير زيادة. مونيا قالت لي خلاص مزية جا هكذا واحد ما يحل فمه. قلت لها يحلوا ولا يا كامل مانيش سامعه بيهم بوليدهم. ولات تضحك. قالت لي صبري فاتت الصعيبه لما درناش عقيقة كبيرة ونغزلهم ماني شمرة، وخلي منال توصلها لهم سخونة. وتلمو césarienne واحد الساعة من التقلاق ناض للوجع، وليت نبكي. ماما تسكت فيا اسكتي بنتي حنونتي، نعيطوا له كامل حمزة غير ما تزعفيش، وتبوس فيا حتى جابولي وليدي. مونيا وماما شافوه، ماما قالت لي عليه وراهو قدامي وتضحك. مونيا قالت لي لا لا الحق بغيتي عليه حتى جبتي له النسخة عليه. قلت لها مونيا بدي الهدرة. قمطوه وبقوا شوي وراحوا. بابا وانيس ما خلوهمش يدخلوا بالسيف، 5 دقايق وراحوا. في الليل جت الفرمليه قالت لي قادرة ترضعيه؟ قلت لها ما نعرف. قالت لي اذا فيك الحليب. كي جبت صدري ولا تضحك وقالت لي يا ما كان والو اسمحي لي ذا شي يرضع. قلت لها جيبي تشوفي، وحطيته ولات تضحك. قالت لي سمحي لي ما كان راس ما كان حليب. جابت لي الضحك. جيت نحيه قالت لي خليه يجبد يكبر شوي، وبدات تسقم فيه. هنا واحد دقدقة قلبي رجف. رحت الفرملية تشوف، سمعته قالها جيبي لي الطفل نشوفه. قالت له جوز، قالها لا لا. جات لي وقالت لي ذا باباه. قلت لها ايه اديهولو. قالت لي مطلقين؟ قلت لها ايه. داتولو شافو شوي وجابته. انا ما شفتوش معليهش هكذا خير، ما نحن عليه ما يحن عليا. ديك الفرملية قالت لي راجلك يخوف كيف تزوجتي بيه؟ قلت لها المكتوب. قالت لي اختك منه وزهي بوليدك المشنف. وليت نضحك. قالت لي شوفي كي رفد شنايفو فوتوكوبي تاع باباه. وليت نضحك ونسيتها لي. ذيك الفرملية شحال هايلة بقات معايا وقالت لي ما كانش خدمة بزاف في الليل. نوضتني وما ننساش اول عطسة الموت زارتني. اكرم ولا حمزة كل شوي يبكي. دارت له biberon parce que انا يرضع شوي ما فياش الحليب. قلت لها نعسانه باغية نرقد. قالت لي ما تخافيش عليه. رقدت حتى للصباح. لقيت ميسة تعيط لي parce que البارح الفرمليه قالت لي ممنوع تهدري في التليفون يدير لك الوجع في راسك. هدرت معاها باركت لي. قلت لها ميسة العقوبة ليك تعيطي لكم. قالت لي معامن وانا وانيس معاديني. قلت لها ارجعي للدار وتصالحوا. قالت لي بابا ما يفهمش نولي وحدي وزيد طلقني بالكلمة كون ما يحبش هو كيفاه. قلت لها ربي يفرج. كوبيت جيت النوض ما قدرتش وحدي. عاونتني ديك الفرمليه وقالت لي انتي بيضة وزدتي حتى زاد دقدق عرفتو عليه. قلت لها هذا هو ادي وليدو حابة ندخل التواليت. قالت لي زيدي صبري حتى العشية. ورفدت اكرم وخرجته له. سمعته قالها رضع. قالت له ما فيهاش الحليب غير شوية رانا بال biberon. قالها كاش ما نجيب له؟ قالت له سقسي المدام. قالها سقسيها انتي. جات ليها قلت لها قولي له عندي كلش كثر خيرك. راحت قالت له زد شوي وراح. فاتوا يومين كما اي وحده دخلت للسبيطار ولدت زيارات غير من عندنا عرش علي ولا دارهم واحد ما عيط وما سقسه. استنيت من عجوزتي تجي وما جاتش. واللي يقول لك في مرضي ونفاسي نعرف احبابي وناسي ما كذبش. ياك خلاص انا وعليه وليدي هو حفيدهم علاه ما جاوش ما نعرف. جاء انيس يخرجني وماما شادتني ومونيا رافده الطفل وركبنا. قلت له انيس تعيش نجوزو على ميسة نجيبوها. قال لي لا لا. قلت له غير دي الخطرة. ماما تحلل مونيا تحلل فيه ما هدرش وقلع. حتى شفته فايت لدارهم. بعثت لها message رانا برا وجدي روحك. كي دخلت ماما سمعتها تبكي. قلت له انيس ادخل اهدر مع باباها. خرج هو ومونيا شفتها جات ماما خلت لها بلاصة ملي من القدام وانيس مشنف بين جابها فوق قلبه. قالت لي مبروك عليك وري نشوفه. قلت لها مونيا شديه انتي. هنا ولات تبكي وأنيس يرجف ويستغفر. قالت لي شباب، قالت لها مونيا منين دخلوا الزين؟ علي وراهو قدامك. أنيس تبسم وماما تقول له ها باينة يشبه له، قليل ما دار المزية جات طفل، كون جات طفلة تخرج الجهيدة. تفكرت فرح كيما تعيب على جهيدة وتقول لي علي وداير rouge à lèvres. ماما ومونيا ينسوا في الحالة وأنيس ما هدرش. حتى وصلنا ولقينا ولاد خالو محمد عند الباب ولاو يطرطقوا في المحارق، كمال يقرص بالمكحلة. زاد أنيس ما توقعتش منهم يستقبلوني هكا. منال زغرت هي ومونيا وآية ولاد منير يقولوا لي وري نشوفوا كي داير، اللي قالت لي يشبه الهزيم الرعد. ماما قالت لها ما كانش اللي ما عيبش عليه، ادخلوا. منال سلمت على ميسة ورحبت بها قدام أنيس، تطلب في السماح منها ومني. قالت لها دارها الشيطان بيناتكم، درتي زينة العقل رجعتي وكامل متزوجين يتداوسوا، واحد ما جاوبها. مونيا قالت لميسة روحي لدارك شوي وروحي. أنيس قالها ما كانش الدار تبقى هنا. قالت له مال علاه رديتني؟ قالها يما وخواتاتي اللي ردوك ماشي انا، وخرج. وليت تبكي. قالت لها مونيا ادخلي وما ديريش عليه مازال زعفان منك. قالت لي امونتا كيفاه ندير؟ قلت لها ديري كيما منال، ارجعي بالسيف عليه، هاهي قدامك غضبت 1000 خطرة وتولي بلا ما يردها. علاه حسبالك على جال زين كمال؟ ها باين على جال ولادها. قالت لي انا وين راهم الولاد؟ قلت لها انتي بالذات على جال انيس، ادخلي وخليك منه راهو متوحشك، لا كثر غدوة يردك. عنقتني وزيرت وطلبت سماح مني. قالت لي ما نحكي لكش علاش جوزت والغيرة اللي كانت حكمتني. قلت لها راكي مسامحة، اتهلاي في انيس برك. قالت لي ندمت على شدرت وشا قلت؟ قلت لها طلبي منه السماح عادي. قالت لي على حساب الشوفة ما راحش ينسى. ماما قالت لنا دخلوا بناتي كشغل كامل ما بينولهاش وما جبدناش علاش دارت، غاضتنا كي هي كي انيس، وخاصة انيس اللي حبها. دخلنا جابوا لي كليت مع ميسة قسمت لي قلبي، غير تخمم وغير يبكي حمزة ترفدو. ماما كشغل ما حبتش وقاتلنا يوال في الرفود، بصح على جالها ما هدرتش كامل. داروا بيا ولاد منير لصقوا في بيتي، عبد القادر جا مع مرته وولادو. ماما دارت العشاء وبعثت الجوارين القراب لينا، وكاين نساء الكبارات صحابات ماما جاو في ذيك العشية طلوا، حتى يمات ميسة جات تعشت ووصلت ميسة تزيدي تامني سلايف ذي الخطرة انا نرفد لك التيو تاع الغاز. وخاصة كي شافت منال واش من حطة واش من جماعة كل ما صرا والو. قالت لها شوفي شعلتها وسخنت عليها، طفرت غير فيك قريب تفركت دارك يا الجايحة. ما خلت لهاش. ميسة قالت لها خلاص ماما. في الليل منال قالت لنا ياك جدة سقساتني على علي إذا جا وشاف وليدو. قلت لها جا وسماه أكرم. ماما قالت لها علاه بغاتو ما يجيش؟ قالت لها ياك تعرفي الهضرة وشافوه ما بانش من نهار حملت وما قالش نردها. قالوا بلاك طلقها في الغيبة، بصح ما تخافوش أنا بردتهم وقلت لهم جا وهو اللي سماه. مونيا قالت لها يكثر خيرك درتي حاجة مليحة. قالت لها الحق أنا دايرة روحي وحدة منكم، بصح اللي تهدر فيا ما اسمح لهاش. كي راحت ميسة قالت لي لفعة وتبكي normal ومظلومة. يا مونيا قالت لها باه تعرفي نسا واعرين يدوك للواد ويردوك عطشانة. فاتو يومين ماما قالت لي نديرو العقيقة ونفركت الغاشي كل يوم وحدة تجي ليا بزاف. الخميس بابا وأنيس كامل خوالي تعاونوا، شراو زوج كباش وذبحوا، ومنال آية ومونيا يمات ميسة كامل تعاونوا وداروا غدا بالطبع وداروا لي العقيقة كبيرة الحمد لله. كامل الجوارين جاو، أنيس عرض كامل صحابه، صح ناقص الفاميليا تاع بابا اللي غاضني parce que اللي جي يسقسيها عليهم حتى حشم يقولهم قطعوني، بصح normal جازت عادي. محمود ورابح وشوي ولاد عم أنيس جاو اللي يخدموا قراب لينا، قالك احنا ما نعادوش عمنا، وكامل بعثوا لي دراهم مدوهم الأنيس. ماما فرحت بيهم ودات لهم حمزة شافوه. محمود قالها الله يبارك، ربح ضحك عليه وقال له عليه وخلاص. حتى انطق محمود قالها يما كنا نجيب جدي وعلي تردوا للطفلة في خاطر الطفل وتصالحوا عليه دي العداوة، مشكل صغير كبرتوه. قالت له ما كان له يا وليدي هكا خير، بنتي وراجلي اللي نذلو وهكا. والعيد رحنا ليهم وكسرنا الشر، تالي زادوا حاوزونا. الطفلة حملت وولدت وما كانش اللي يرفد تليفون وسقس عليها، لا هي ولا الطفل. قالها جدة حلفت فيهم، بصح كون يتفاهموا رجال جدة تسكت. قالت له لا، وماذا بيك تقول له يعطيها كلمتها ويفروها في المحكمة، ما بغيش تضيع صغرها، هي الخلع كاين. بصح كي جا وليدي ومرضعاته ما قبلتش عليه في وسط العرش والرجال يقولوا مرته دارت له الخلع وذلته. قالها محمود استغفر الله، شدنا للكلمة. قالت له لا يا وليدي، أنا بنتي ما زالت صغيرة، تقول للشمس بعدي وانا نجي في بلاصتك. يطول عليها نوصلوا لديك الكلمة، باغي تضيع صغرها معاه. خلاص المكتوب، كل واحد في طريق والطفل بيناتهم، وزيد راجل ويكبر ويعرف باباه، يكبروا ويعرف يماه. قالها محمود يما عليها تعقدي فيها، علي من بكري تعرفيها مقلق وواعر، ما نقولكش ما غلطش، غلط بزاف في المعاملة تاعو، هي تشرط واش حابة. قالت له صح وليدي الطفلة راهي نافسه، غير نهضروا معاها تبكي، زيد الجغمه تاع الحليب اللي راهي فيها تروح لها، خلي الحالة راقده حتى تبرى. قالها ما عليهش كيما تحبي، انا بغيت نصلح بيناتهم. قالت له ربي يحفظك وراحوا. جات لي يا ماما قالت لي شرايك في هضره محمود؟ قلت لها ما نوليش ليه، محسوب نولي في خاطر وليدي، علي وين راه به محمود يقرر مصيري. قلت لها نبرة ونرفد روحي نكمل شبقالي من قرايتي، ما بقاليش غير نحط ال mémoire وفريت وندبر خدمة ونعيش، ولا بغا ما يصرفش عليه عادي، كشغل أنا كان معيشني في العز، ياك jamais دخل عليا cadeau، ناكل ونشرب وخلاص ونتضرب كل كلبة. هنا زدت تفكرت كلش وكحلت قلبي عليه، وقلت لها ما نوليش، بالك كون ما قطعوش بابا وذلوه هو وأنيس، بالك كون عاود رجع ليا. لا هو السبيطار جا وصل الباب وطلع لوليده وراح، نزيد نولي ليه. مني قلت لي شافيها ارجعي في خاطر الطفل، هاني قدامك كاش نهار كمال جردني. قلت لها منال انتي وانا ماشي كيف كيف، انتي كمال ضربك قاسك في فترة حملك. قالت لي سقسي يماك تقول لك هنا باه رجع مليحة معايا. قلت لها انا ما نحملش الذل ولا على جال وليدي نولي ليه. لا اصبروا نحلو. ما يصغر تشوفوا مونيا وآية قالوا لي الراي ليك، ما حبوش يضغطوا عليا، اصلا الصعيبه فاتت، كنت ساكته وخايفة على وليدي كاش ما يخرج فيه من الزعاف. ودوكا فطنت مع روحي، سمعني بابان فاتن جا قال لي ما تخافيش يا بنتي وما كان لاه تخمي فيا، انا قطعوني ما على باليش بيهم، اللي جالية مرحبا بيه، ما نحاوزش الناس ودمي، بصح انا ما نزيدش نروح ليهم، راكي عايشه عندي انتي ووليدك وحاجه ما تخصكش، شهريتي تكفيني انا وانتي ووليدك وامك الحمد لله. قالوا انيس شكون يخلي عليها، له ما نش رجال، انا من عندي نشري الحليب والكوش. وليت نبكي. جدة تاع بابا قالت لي الدار بابك كاينه، بيعيها وصرفي على روحك وكبري وليدك على حتى تخدمي. شحال واعرة ديك الجماعة تاع تشوفيهم يخموا عليك وعلى وليدك شكون يصرف عليه. غدوه من ذاك جا علي سمع بالهدره اللي انهدرت كامل وما دخلش للدار من برا. قال الانيس جيب لي وليدي، كان شوية البرد. ماما خرجت ليه قالت له ماكش باغي ما تهدرش معانا، ادخل الطفل الداخل يمرض نخرجولك برا. قالها ما ندخلش لدارك. قالت له داري راهي في الجبانه ما ندي والو معايا، وخلته. انيس قالو بركة من الجياحه تاعك، بصح ما دخلش، مدلو دراهم وراح وما شافش وليدو. حسبهم انيس 10 ملايين. انا بقات غصة في قلبي علي كامل جدار ومازال يدير، محسوب قاصلي مصروفي ما عليهش، حسبلو ذلي. ماما قالت لي شدي بنتي خير من وجهه، قلت لها ديهم عليا ما نسحقش زبلو. مونيا قالت لي فتحي compte وخبيهم، قلت لها صبر عليا نريح ونوريلو شكون اموندا. فاتو ايامات ميسا وانيس ما بغاش يرجعها، بقات معايا ترقد انا وياها معجبين بحمزة. كي يدخل انيس انا نخرج نخليهم زعما مع بعض، يحاوزها تقول لي خرجني وحاوزني وسبني. قلت لها صبر عليه حتى نهار جاتها les règles، دخل لقاها تبكي، خرج وخلاها. زدنا سمانة، انا كملت شهر وبغيت ندوش، صفيت وبريت. ماما قالت لي نديك الحمام انتي وحمزة، حتى هي تعيط له حمزة. شنو فعلي؟ ميسا قالت لي نروح ونخليه يحاوزني. طيحت بروحي بزاف، شحال وانا هنا يا عجبة، ما جاتوش يقول لي ولي مال اليوم انا ننبش فيه. مونيا قالت لها اليوم الامتحان، يكرم المرء او يهان. دارت لي مونيا طقوس النفسة، ودينا القاطو والجي وشرينا فطور ورحنا نمشي وحممنا. لقينا انيس كيما تقول مونيا عند الباب، من الباب دخل في ميسة بزوج كفوف. انا كي شفته تفكرت عليه وليت نبكي، انا عليه خلالي الرهبة من الرجال، وليت نشوف ليه من البعيد، خفتهم يطبعوا عليا والجرح جديد عليه وخلاص. كيما هو يطير مقلق حتى شكيت عليه. قالت له ردني لدارنا، قالها قا وطريقه قدامك، مانيش راحة نبكي عليك، ويطير. حتى دخل بابا قال له وخرج رنك من داري، داير عليا طورو شيكور ترعرع، اللي فايت يسمع واللي جاي يسمع. وميسة تبكي ديك تحميمة خرجها من عينيها. جيت خارجة بابا حلف وقالها تبقاي هنا وتروحي لدارك، عنده شهر في يده، يا تتصالحوا يا انا ذي الخطرة نديك لداركم ونقول لباباك ما يردكش. قال له جيب المفتاح هنا واخرج برا عليا. قال له ما نمدش وما نسحقهاش. قال له شوف ما تخلينيش نقطعك من ذي الدار. ماما اديت له المفتاح من الجيب وهو خرج يسب وقال حكموا فيا وسكت. قال له بابا كملها انا عارفك راجل. ما هدرش وخبط الباب وقال لميسة روحي لدارك يا بنتي، ما كلهت عندي، لا راكي باغية تبقاي في دارك ولا باغية تروحي انا نديك لداركم. قالت له ما نروحش. قالها صح بنتي ربي يفتح عليكم. اديتها مونيا لدارها، كي حلوا ذاك الباب والريحة تسرع خرجت منها تغميت. انا انيس نعرفو خاطيه خدمة الدار، ياك يلبس ويقيس ياكل ويخلي الطبسي في بلاصتو، سربيته يمسح بها وجهه ويزروطها. مونيا وميسة تعاونوا وسيقوها وغسلوا الحوايج. انا نطلع عليهم متاقة ومونيا تسب وتخدم. قلت لها 20 slip يشري يلبس ويقيس، يديه تقطعو، هيا غسلوا تحت العين وينشروا السلة تاعها سليبات وتعيط الماما يا ماما اليوم يدوني للسبيطار من الريحة تاع الكوزينة. ماما قالت لها جيبي لي معني المغارف تاع القهوة بقاو لي زوج اداهم كامل. كملوا مونيا قالت لي الحمام خرجوا لي انيس ندير تشليله ونروح لداري. هملت راجلي زعما قلت اليوم ندير سهرة رومانسية. ظهري عواج من دار انيس. ماما درت العشا ودت الميسة. قلت لها ماما شو صبتيها دير؟ قالت لي لا مزية راهي لابسة مليح ومجدة روحها. مونيا قالت لها راني وصيتها وما نعرف. مونيا روحت في الليل وانيس جاي يتعشى. قالت له ماما روح لدارك ما كاش العشا. راح انا بقيت نتصنت عليهم شي يديروا، بصح ما كان والو، سكيت باينة تصالحوا. ناض ولدي يبكي، رضعته. ماما قالت لي خلاص والفي وحدك، وصح والفت. شحال تعلقت بيه وحتى هو تعلق بيا، يرضع صدري وكيما يشبعش نزيد له biberon، ولا وقتي كامل ليه. ومع عاونوني الايامات الاولى ماما جده غير هما يقمطوا، ما عييتش غير نشوف جده. قبل ما تروح قالت لي بيناتنا لا تزيرتي عندي واحدة المكتوب ومخبيته. قلت لها ما كان، قالت لي ربي معاك وراحت. ما طولتش 15 يوم قعدتهم معايا، وقالت لي الصيف تفوتيه عندي. قلت لها نجي وما تخميش. في ذاك الليل دخلت الفيس القديم نشوف، نلقى فرح بعثت لي شحال من message. قالت لي بعثي لي شوفوا ولد خويا حرام عليك، ماما باغية تشوفه، وجده حلفت اللي يجي ليك ولا تهدر معاك تحاوزها. قلت لها راهو راقد. قالت لي الحمد لله اللي رديتي عليا كي راكي. قلت لها ça va. قالت لي علاه تهدري بالبارد كلمة وقص. قلت لها هذه هي انا. قالت لي كون ما نعرفكش نكذب. قلت لها كذبي. قالت لي اموندا الجدة هي اللي تحكم، وقالت على منال علاه ما يجوش يردوها كي غضبت، وعليك باغية كل دوره نلايم لها رجال وندير لها الجاه، ما توليش ما نسحقوهاش، كاين اختها في السوق واستنات جبتي عليه مشنف كي هو. ضحكت وقلت لها ما تعيبيش على حبيبي حمزة. قالت لي ماشي اكرم. قلت لها خوك سماه اكرم، انا سميته على بابا ونعيط له حمزة. قالت لي معليش هذا كامل ولدتيه normal. قلت لها لالا césarienne. قالت لي مليح ابريتي. قلت لها ايه. قالت لي شراح ديري فيها؟ قلت لها نكمل العام ما بقالوش وندبر خدمة اكيد. قالت لي سمعنا عليه جلوليدو. قلت لها ايه. قالت لي ما شفتيهش؟ قلت لها لالا افضل كي ما شفتوش. قالت لي معليهش احنا وما هوش يجي لينا كامل. المهم يا غوالي هنا وخلاص الجزء تاعنا لنهار اليوم. ما تنساوش ديروا ال j'aime و abonner و partage و commentaire، وملتقانا للجزء القادم ان شاء الله اللي راح يكون نار وشرار.